كل عين تراك على قدر حبها لك، ولا تجعل في قلبي حنين لمن هان عليه انطفاء روحي. قد تكون محتجبا عني، لكنني أحيا بك. يؤدب الألم صاحبه، يسقله سقلا يعلمه الصمت الطويل، يريه من بعيد ما لم يكن يراه عن قرب، ويعلمه الدعاء ويوحشه من الناس، يؤنسه بربه ويكفيه به. إن للآلام باطن فيه الرحمة، اضبط بوصلة قلبك جهة السماء، وستتبعك كل الاتجاهات. لا تضجع أي قلب، فكنز الله مدفون في قلوب عباده. حينما لا يتم تقدير المحبة أو تقبلها، امضي في دربك ولا تلتفت، فالوقت وحده يكشف قيمة الحقيقة، ليسطع النور في أعماقك. يجب أن يحترق شيء فيك. يبتلي الله العبد بأحب الناس إليه، ليريه أن الناس تتخلى عمن أحبت، والله لا يترك من أحب. لن يسيء الظن بك من عرفك بقلبه، بل يسيء ذاك الذي عرفك بعينه فقط. أتظن أن هناك من يفهمك؟ أبدا أبدا. أطبق شفتيك وأغمض عينيك وحلق عاريا وكن أنت مرآة روحك.